السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شحال هذه ما حطيت لكم شي فيديو. المهم والله القسم الا مع الخدمة ووليدات الصغار راكم عارفين ما كيبقاش لك الوقت فين تصوري، والتصوير كيدي الوقت وكيبغي حتى هو مجهود ووقت، عارفين الاعمال اللي كندير فيها انا، راه اللي كنديرها انا شوية صعيبة. المهم هذا مكان، ان شاء الله غادي نرجع، راه عندي بزاف ديال الافكار وبزاف، ولكن الوقت اللي صراحة ما كاينش، وحتى الجهد ما كيبقاش، يعني ما كيبقاش عندك الجهد اللي تيكون عندك باش تبقاي ديما خدامه في واحد شي حوايج اللي تيكونوا هكا صعاب. المهم اللي لاحظت هو ان في المدرسة كيبقاو يعطيونا بعض الانشطة، المهم تيكون عندهم شي حويجات خاصهم يصاوبوهم الوليدات، الا كان عندهم شي مسرح ولا شي حاجة. المهم بحال العام اللي فات كان عندهم المسرح، عطاوها الدور ديال الارنبه، كنت صوبت هاد الماسك ديال الارنب، وهاد العام هذا كان عندها الدور ديال العنب وصوبت لها هاد الماسك. المهم كاين اللي ما غتعرفش تصاوبهم ولا هذا، المهم قلت نشوف الا بغيتو نشارك معكم بحال هاد الاعمال اليدوية، حتى انت كيكون ديري شي حاجة زويونه لولدك ولا لبنتك. المهم انا غادي نشاركو معكم ان شاء الله، هذا فقط فيديو قصير بغيت ننزلو ان شاء الله في القناة، ومنها نيت نعرف الراي ديالكم واش تبغيو بحال هاد الاعمال اليدوية اللي غيعاونوكم هكا باش تصاوبوا لوليداتكم. كاينه اللي ما عندهاش هواية ديال هاد الشيء، كاينه اللي ما غتعرفش، قلت علاش لا نبقى ننزل لكم بحال هاد الشيء. المهم اللي عندها هاد الساعة المسرح ولا عندها الدور ديال العنب اولا ديال الارنب تقولها ليا نوريها كيفاش تصاوب هاد الشيء. المهم اشياء بسيطة ماشي زعما شي حاجة صعيبة، ولكن ها بغيت نشاركها معكم وصافي. المهم نتوما عطيوني الراي ديالكم الا بغيتو بحال هكا هاد الفيديوهات ننزلهم لكم، ماشي مشكل. بزاف الافكار نبقى نحطهم لكم. انا صراحة هادشي علاش انا اللي عكزني على القناة، انا ما كنبغيش نحط فيها شي حاجة اللي ما غاديش تستافدي منها. راه قلت لكم عندي بزاف ديال الافكار وداكشي، ولكن الوقت وكاين التفاهة اللي ما غادي نخسر فيها والو، يعني غنهز كاميرتي وغنبقى ندور، ما صراحة هذاك الشيء خاطيني انا ما عنديش معاه، وخا نبغيه ما تنقدرش نديرو. بعض المرات تنقول راه نحط هكا شي حاجة، ولكن تتلقاني قد ما هي ساهله انا ما تنقدرش نحطها ولا ننزلها. كنبغي نحط شي حاجة اللي غادي يستافدوا منها الجميع، يعني نحط شي حاجة اللي كيف ما انا صراحة يوتيوب والله ما كندخل شي حاجة اللي ما غنستافدش منها. الا لقيتيني داخله اليوتيوب ولا الانستغرام كندخل كنقلب على الحاجة اللي غنستافد منها واللي غتفيدني، ما كندخلش نتبع هذا ولا هذا اللي ما غنستافد منهم والو، فيهم غير التفاهة. وهذا الشيء اللي كاين. المهم راه حنا معذبين مع وليداتنا، الله يحفظهم والله يوفقهم ان شاء الله يا ربي. صافي بلا ما نطول عليكم الفيديو، ان شاء الله انا قريب ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد العنب هذا، حيت هي في البيت الثاني عطاوهم هاد يعني كاينين واقيلا اللي غيكونوا حتى هما عندهم هاد العنب، غادي نشاركوا معكم ان شاء الله هاد الايام قريبا، حتى اللي ما وصلتش ليه تكون عندها شي فكرة عليه وصافي. المهم اي فكرة بغيتوها ان شاء الله خليوها ليا في التعاليق، ونحاول انني نطبقها لكم في شي فيديو. مرحبا. ايوا يلا نخليكم دابا هاد الساعة، خليتكم على خير وبسلامه عليكم.